السلام عليكم اخوتي، كنتم مزيانين بخير، اموركم هانيه. نتمنى من الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. اليوم اش غنقول لكم، قررنا نعملوا شوية د الرفيسه والرفيسه نيت، عندنا شوية د الرغايف. المهم ما عجنتش معكم الرغيفات، المهم راه تبارك الله كلشي كيعرف الرغيفات. ها حنا جينا هنايا نريشوهم، هادي جلس النص كياكلو والنص كيقطعو. جلسنا انا وياه في ديك الطريش، انا كيقول لي دوق شوية، قلت له لا والو ما خصنيش، صافي كنقول له نوض من قدامي بلا ما تقطع معاي. المهم من الباب الدعابة وصافي. المهم الصراحة جات الرفيسه، شنو نقول لك، ما شهيتكم فيها، جات فنه الصراحة الله والله القسم. مرحبا بكم تجيو عندي ونعمل لكم الرفيسه، مرحبا والف مرحبا على الراس والعين. نشو عادي هنا كياكل كياكل الرغايف. واش نقول لكم، الرغيفه الاخرانية خوتي كانت غتشوط لي صبعاني، كانت باقا سخونة. المهم نتوما كما كتشوفوا بالنسبة للرغيفه ديال الرفيسه كيتقطعوا صغار، كاين اللي كيقطعهم بالمقص. المهم حنا داكشي عندنا تقليدي وعشوائي، يعني ماشي ما دخلاش فيه قطع بالمقاس وقطع هادي وداكشي عصري. المهم كما كتعرفونا حنا جباله d'origine بلا زواق. المهم كما كتشوفوا استمرينا على هاد الطريقة حتى كملنا ديك الرغيفات اللي عندنا كاملين، قطعناهم كاملين طريفات صغار. نحنا ما عملناش كمية كبيرة، صغيرة وصافي. اول حاجة العواشه مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر من بعد غياب طويل على اليوتيوب. المهم عاد رجعنا لكم بهذا الفيديو صغير، نتمنى من الله ما نكونوش ثقال على قلوبكم. وبما انكم العائلة ديالي الثانية كنشارك معكم اي حاجة، اي تجربه، اي حاجة عملناها كنشاركوها معكم. نتمنى الله نكونوا كنفيدوكم ونستافدوا منكم نتوما، علاش لا. المهم كما كتشوفوا فيديو ديالنا صغير ماشي كبير باش ما يجيش الملل. المهم نستمروا على هاد التقطيع كامل ديك الرغيفات، عاد غنسقيوهم ان شاء الله يا ربي. صراحة جات غزاله ديك الرفيسه، واي واحد كيعمل شي حاجة يعني صراحة ماشي نقولوا شي حاجة غريبة ولا، المهم داكشي راه باين. ايوا بالصحة والراحة للجميع. المهم هذه هي المريقه ديالنا من بعد ما خليناها نقصات شوية من المرقه على حسب كما سبق اللي قلت لكم. المهم درنا غير كمية صغيرة وصافي، قليله وصافي. المهم من بعد ما سخنا الطنجره ديالنا كما كتشوفوا هي هذه، جات غزاله اللي كيحمس سمح لي اللي بغى يجي نعملوا له الرفيسه مرحبا والف مرحبا. دابا حنا نسقيوها. المهم الدجاج عملنا غير الدجاج الرومي وصافي. الرفيسه الصراحة خصها شي حاجة بلديه، ولكن كلشي فيها بلدي الا الدجاج اللي رومي. المهم كاين اللي كيعمل الدجاجة على حسب يعني افراد العائلة الا كانوا بزاف. المهم كما قلت لكم من بعد ما سقيناها جات غزاله واللي تشهى يسمح لنا تجيو تاكلوا معنا الرفيسه، مرحبا والف مرحبا. ايوا السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، وبالصحه والراحة للجميع.